كل شخص ماشي عقله بغير شيء انصحه يراجع نفسه ويرجع لله سبحانه وتعالى، لان الله يحب التوابين. كل انسان يخطأ وكلها لازم تجرب الخطأ وبعدين تصحى. من واحد يوصل عمره لحد يعني حد معين بعد ما يقدر خاف يصير بحالة ادمان. كان اي شيء كان يشرب ولا رقصنا ولعبنا وسولفنا وكل شيء سوينا وقمنا، بس واحد لازم تصير عنده نقطة نهاية حتى يبدأ بداية جديدة. انصح شكو واحد هسه عقله رايح بغير شيء ويصير او هواي امور، يبدأ صفحة جديدة. راح تشتري عيالك، راح تشتري اطفالك، راح تشتري الناس اللي تحبك، راح تشتري امك، راح تشتري ابوك، راح تشوف الناس اللي حواليك كلهم يحبونك. وثق بالله الله راح يفتح لك صفحة جديدة كلش حلوة، لان الله سبحانه وتعالى يحب.